السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير يا رب. طلع الفيديو واشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس حتى كل الاخبار والقرارات تصلكم ان شاء الله اول باول. طبعا الانواء الجوية كذلك حذرت ورجعت واكدت وقالت انه اجواء غائمه وممطره تبدا من يوم غدا الاحد وتنتهي الاربعاء المقبل. يعني اكيد في حال انه مثل ما صار سابقا وكذا، دائما تصير امطار وكذا، خوفا على الطلاب تبدا المحافظات تعطل الدوام. في اي محافظة يصير بها مثلا امطار كذا من هذه الامور، احنا بدورنا نشارككم كل الاخبار والقرارات والعطل واول باول، ومرات تجي العطل حتى في وقت متاخر من الليل والى اخره. انت كل عليك تشترك في القناة وتفعل زر الجرس وتنتظرنا بالنشر حتى ما يفوتك اي شيء ان شاء الله، اي عطله، اي خبر، اي قرار، اي شيء نشرنا اول باول ان شاء الله. طبعا الانواء الجوية حذرت وقالت من يوم غدا الاحد اللي هو يوم 30/11/2025 ويستمر هذا الاسبوع وكذا، راح تكون هناك امطار من خفيفة الى متوسط الشدة الى غزيرة والى اخره. احنا وياكم اول باول. اطلع لايك الفيديو واشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس وانتظرونا بالنشر، اي شيء جديد ننشر لكم اول باول، فانتظرونا بالنشر.